J'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم في nouvelle recette مع لي رمضان راه قريب. Voilà، درت انايا هذا الخبز محشي بالداخل بلا صوص. روحوا تبعوا معايا la recette. واش نحتاج هنايا؟ غادي نخدمو غير بالكاس، كاس حليب دافي، نديرو كاس ماء ونزيدو مغرف سكر، مغرف تاع قهوة، مغرف سكر. Voilà، نص كاس تاع زيت، ندير نص كاس تاع زيت هنايا، نزيد نص كاس تاع زيت ونزيد وحده تاع خميره تاع، انا استعملت هاد الخميره، bon تلقوهم كاع في les magasins. درت sachet complet تاع خميره تاع الخبز ونخلط mélanger ونخليها تريح 10 دقائق ومن بعد نعاود نولي لها. Bon، استعملت هاد الخميره كيما قلت لكم فيها 7 تاع غرام، ولاكم باغيين تزيدوا باش تنتفخ بزاف، راكم باغي تزيدوا la pâte تكبروا، راكم quantité بزاف، ديروا ال double، ديروا زوج تاع les sachets. Bon voilà، ن mélanger مليح ونخليها تريح 10 دقائق ونولي لها. هنايا بعد ما ريحت 10 دقائق راني وليت لها. دروك نزيد الفرينة حتى تلم العجينة. ندير انا استعمل كيما تحبوا تستعملوا بالغرفيه ولا تحملوا بالكاس. زدت ملح bien sûr، مغرف صغيرة تاع ملح وواحدة تاع فرفاره تاع خميره الحلوى، ونعجنهم مليح ونلايم حتى تولي لي la pâte مليحة وما نيبسهاش بزاف باش ما تخرجليش la pâte يابسة بزاف. Voilà، ونخليها هنايا تريح ونغطيها بكيس بلاستيكي ونروحوا للحشو. تشوفوا الحشو تاعي كيما غادي نستعمله، والحشو كيما تحبوا، اللي كيما تبغوا، اللي تبغي دير viande hachée، تبغي دير escalope. Bon، هنايا انا درت خلطهم mélangé تهم، كان عندي شوية تاع viande hachée هي كفته، وكان عندي صدر تاع دجاج. Voilà، قطعت البصله وقطعت شوية تاع توم وشوية تاع فلفله. هنايا حسن الاختيار كيما تحبوا les légumes اللي عندكم. وزدت الصدر تاع الدجاج bien sûr، خلطتهم مليح وخليتهم يتقلوا، تقلت على الغاز، خلطتهم مليح مليح وزدت viande hachée وزدت هنايا شوية طوماطيس concentrée. Voilà، ولي تحب تزيد كيما قلت لكم، انا زدت فيها شوية معدنوس وزدت فيها الزيتون و les épices، درت فلفله حمراء، سكنجبير، الحرور والكركب، هذا هما اللي طيبت بهم. وهنايا les épices حسن الاختيار كيما تحبوا la sauce تاعكم باش تجي شابه. انا درت غير الكركب والحرور والفلفله حمراء وسكنجبير وخلطتهم وتقلت على الغاز. Voilà، وهنايا عاودت وليت العجينة تاعي راها خمرت طلعت مليح. هنايا خليتها 30 minutes، ما كثرتش عليها بزاف. Voilà، قسمتها على زوج. بعد ما قسمتها على زوج درتها في plat. انا عندي plat صغير، درتها في plat وتقبتها بال fourchette وجبت هذاك la sauce اللي خليتها déjà تقلت وخليتها تبرد شوية وعمرتها هنايا، عمرت ال plat تاعي وزدت الفرماج من فوقه. هنا الفرماج اللي عندك ديريه، كان موتزاريلا، fromage râpé، اللي عندك كاين ديريه. Voilà، انا درت في زوج اللي كان عندي درته وبلحت la pâte تاعي، بلحتها مليح وقسمتها ودرت حبيبات زيتون هكا ونزوقها، ومن بعد نجيب البيض ونطليها من الفوق وندير السينوج ولا الجنجلال ولا كيما اللي عندك ديريه، soit تخليها كيما هكا، soit تخليها ديري سينوج من فوق ودخليها في ال four. طيبيها من تحتها، après طيبيها من فوق، ودرجة الحرارة تكون bien sûr تكون بين 100 و 150. Voilà، هاي بعد ما خرجتها من ال four، شوفوا كي خرجت وتجي شابه هايلة. En plus تجي من الداخل مقطنه، ما تجيش بزاف معجنه من الداخل. شوفوا، ان شاء الله هاد la recette تعجبكم، وراه قريب رمضان على الابواب، سيوها وخلوا لي commentaire في الصندوق، خلوا لي الوصف. وانا ساجدت معاها، زدت بقات لي شوية la pâte، زدت معاها وحده سوفلي كبيرة. Voilà، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، نتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله. Bye bye، تصوموا بالصحة.